السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في القسم الثاني من مراجعة الأنميات مقتبسة من الألعاب. اللي ما شاف القسم الأول راح أحط الرابط في صندوق الوصف تحت، وراح نبدأ على بركة الله. السلسلة الجاية هي سلسلة قتالية مشهورة، نامت في سبات عميق جدا ورجعت قوية وتفجيرية. السلسلة الدموية مورتال كومبات. مورتال كومبات The Journey Begins. من وين أبدأ؟ أول شيء هالفيلم نزل في سنة 1995. هالفيلم تم إنتاجه من قبل ثريشولد انترتينمنت، وفيلم كرتوني 2D وفي نفس الوقت CG أو 3D. تتوقعون شيء نفس الأنمي بيرزيرك صح؟ لا، ما له علاقة. الأنمي يستخدم رسومات 2D مع 3D بشكل تعيس جدا وكارثي. من يعتقد إنها فكرة حلوة؟ المهم، قصة الفيلم عبارة عن شرح لأصول الشخصيات وعن بداية الفعلية لقصة مورتال كومبات اللي تم استخدام نفس القصة في الفيلم الحقيقي، واللي مستواه كان أصلا متوسط. ما ودي أتكلم أكثر لأن الانيميشن زبالة والسي جي تعيس وما يستاهل مشاهدة إلا عشان تضحك عليه. المحزن بالموضوع إنه نزل على البلوراي من ضمن الإضافات الفرعية لبعض الأفلام. مورتال كومبات The Defender of the Realm. للأسف فشل من بعد فشل. هذا للعلم مسلسل كرتوني ونزل سنة 1996 ومن نفس منتجي الفيلم الكارثي The Journey Begins. عدد الحلقات بس 13 حلقة، والحمد لله انه قصير. هالمسلسل للعلم يستهدف صغار السن. نعم، تمت دبلجة المسلسل باللغة العربية لكن مع 12 حلقة بس، وما في أسباب لعدم دبلجة الحلقة الأخيرة، يمكن هم نسوها بالغلط. عموما قصة الانمي ما فيها شيء مميز غير انها مجرد مواجهة بين الخير والشر، واحداثه في الجزء الثالث من اللعبة. الانيميشن سيء وتصميم شخصيات عادي. المسلسل ما يستاهل ضيع وقتك عليه. للأسف شيء محزن ان سلسلة مورتال كومبات الجبارة ما حصلت على انيميشن جيد، او نقول متوسط على الاقل. في عندنا فقرة في الحلقة واللي هي فقرة الفيلز اللي بنعلق فيها على المشاهد الغبية. المشاهد الغبية واللي تستاهل الضحك عليها. اوه، هدي اقول لك هدي. شو قاعد يسوي هذا؟ ما ادري، يمكن يحضنها. Fail. Go for it, girl! زين ليش؟ ما له داعي، خلاص اوريدي جاك سوى الدور. ليش تلفسين انت بعد؟ تبغى تدخل عمارة غصب في القصة. Fail. يا اخي اسمع، حد يزعق برا. لا، هذا من الرسوم نفسه. من الرسوم؟ نعم. Fail. ريبتايل، انت في مسلسل مورتال كومبات مو بكابتن ماجد عشان ترافس؟ شكله يطالع كابتن ماجد الجديد.
Super fail! لحظة شوي. أنا اللي أشوفه صواريخ صح؟ قاعدين يطلقون عليه صواريخ. لا هذا الشلك. ما أوكي. Fail! يا أخي أسمع أصوات برا يا أخي في حد. لا هذا من الرسوم نفسه. Fail! Some of my new friends. تو فيس موجود بالكرتون. لا هذا مو بتو فيس، الوحوش اشكالهم كذي. لازم يخاضوهم عشان الكوبي رايت. Super fail! I got one! Combat time! Combat time! Combat time! Combat time! Combat time! Combat time! It's strategically wrong to take. Combat time! Combat time! اللي بعده يلا. اوكي. Super Giga fail! السلسلة الجاية هي سلسلة غنية عن التعريف بعد من كلاسيكيات كابكوم، والسلسلة هي دارك ستالكر. دارك ستاركرز. حتى دارك ستاركرز ما سلم هو الآخر. هالانيميشن نزل في سنة 1995 وعدد الحلقات بس 13 حلقة ولله الحمد، وهو من إنتاج جراز انترتينمنت. المسلسل حرف الأشياء الغريبة الموجودة بالقصة الرئيسية. القصة صارت مواجهة بين الخير والشر وغيره، حتى في طباع شخصيات. ديمتري هني حتى مختلف عن ديمتري بالألعاب، ولاحظوا الفرق. ما احتاج نتكلم عن انيميشن ورسم لأنه ينافس مورتال كومبات ذا ديفندر اوف ذا رن بالسوء. هالمسلسل لازم دخله فقرة الفيز، ولا شو رأيك؟ يلا. شو موضوع القرش هذا؟ سكران؟ لا ترامادولا. Fail! انت متأكد اللي قاعد نشوفه دارك ستالكرز؟ لا ياسين شوف توم اند جيري. Super fail! شو الانيميشن الكارثي هذا؟ Super Giga fail! Do something! Could you make that request a little more specific? Or should I panic too? I'll handle this! Raptor! وليش انت صاير ملطشه ومخلي ذاك يسحبك؟ دراكولا رخيص. Fail! يا جماعة مورغان رسميا قاعد تسوي جير ثيرد من لوفي ون بيس. Ultra Hyper fail! لحظة، هالبرماي شنو وهي تغير وصار نفس ملامح سلاحف النينجا؟ هو شكله يقرب لهم. ايه جايز. Fail! Satellites. Yeah, what's the area code for New York City? الو؟ انت من وين طلع التليفون؟ تسألني اسأل هذا اللي ما طلع التليفون.
super fail. Get off me, you disgusting furball! دراكولا ما يرمى على قطاوه؟ ما قلت لك ان هذا رخيص؟ شكلهم مسوين له ديسكاونت بزياده. Ultra super giga fail. دارك ستاكرز ريفنج. لحسن الحظ ان في اشياء حلوة تعوض عن اشياء سيئة. خل ناخذ هالفيلم على سبيل المثال. هو عبارة عن 4 حلقات اوفا، نزلت اول حلقة في سنة 1997 بشهر مارس، والحلقة الأخيرة في سنة 1998 بعد في مارس. مدة الحلقة الواحدة هو 40 دقيقة. هالفيلم من إخراج ماشاسي إيكيدا، ومن كاتبه تاتسوهيكو وراهاتا. القصة تتكلم عن صراع بين عائلة ديمتري وعائلة مورغان من أجل السيطرة على عالم الشياطين. رسم الفيلم الصراحة ممتاز، والأكشن حتى ممتاز، من الأفلام اللي تستحق المتابعة. السلسلة الأخيرة هي سلسلة عريقة جدا وأم ألعاب القتال، وهي ستريت فايتر. ستريت فايتر ستريت فايتر أكثر لعبة سوولها منتج مرئي، لكن من بين كل المنتجات المرئية لازم يكون في شيء زبالة وكارثي. هالمسلسل الكرتوني الغربي صدر في سنة 1995 وانتهى في سنة 1997، لأنه كان على شكل موسمين، وما أدري على أي أساس يسوون منه موسمين. هالمسلسل من إنتاج انفيجن انترتينمنت. قصة المسلسل تافهة جدا ومستهلكة. باختصار مخلين بعض شخصيات ستريت فايتر بمثابة سوبر هيروز، والبعض الآخر يكون أشرار. هذه أسهل وأرخص طريقة في تحويل لعبة قتالية إلى مسلسل. خل نص شخصيات الأبطال والباقيين أشرار، أوكي مش مشكلة، خل مشيها. بس ليش البطل رئيسي قايل؟ معروفة لعب ستريت فايتر يوم يكون بأشياء شخصيات ثابت على شخصية معينة، هالشخصية تكون الشخصية الرئيسية أو بطل لعبة، وقايل أصلا محطينه بعيد، فعلى أي أساس يكون هو البطل؟ واضح ان الفكرة مأخوذة من الفيلم السينمائي الفاشل اللي نزل قبله بسنة. المشكلة ان الفيلم كان فاشل على وقته، فليش يسوون مسلسل كامل مبني عليه وبموسمين؟ المسلسل كامل بس 26 حلقة، من الملل والسخافة. رسم المسلسل جدا سيء وكارثي، وبتشوفون حتى أخطاء واضحة بالرسم، مثلا أن العين اليمنى أكبر من العين اليسرى. غير هذا التحريك والانيميشن والضربات تعيسين جدا. الدبلجة الإنجليزية نفسها سيئة، وتحسهم مبالغين بردات الفعل. للعلم المسلسل دبلجوه باللغة العربية وسموه المدافعون. مدافعون؟ شو يخص الحين مدافعون بستريت فايتر؟ اللي لعبناه يمكن صغار كان ستريت فايتر اسمه، يعني حطوا اسم لا علاقة بطفولتنا. ليش تحطون اسم ما يخصه بستريت فايتر؟ شو هذا؟ الدبلجة العربية أفضل من الإنجليزية بشكل مفاجئ، وحتى أغنية المقدمة حلوة. أوكي للإنصاف المقدمة العربية كانت حلوة بكل صراحة فعلا. المهم عيب الدبلجة العربية إنهم غيروا في أسامي معظم الشخصيات، نفس ساقات واللي قرب اللي ساقان وغيرهم من الشخصيات. على كل حال لازم كابكوم تحس بالعار، لأنهم بعد يتحملون جزء من المسؤولية في إنتاج هالمسلسل التعيس. وبالمرة خلينا ندخل هالمسلسل لقائمة الفيلز. I fulfill our tradition, and you don't. I'm whole, and you, for all your power, are not.
هذا أكوما. هذا أكوما أنت. هذا أكوما. هذا مو بنا، هذا منتحل شخصيتي. Ultra Hyper Fail! This is it! Whatever Bison did to Blanca to transform him into this has altered his immune system. He's producing antibodies that are fighting. شو فيك انت اشلق؟ مو بنشلق، قول اشلق. Fail! I'm not sure what it is, but seeing Arabs and Israelis. كان بلانكا مستوي عملاق. هذا قلب جودزيلا. Super Giga Fail! شوف هذا رحص بلانكا اكيد بيسوي شيء كبير. شوف هذا شو بلا ينابح؟ Fail! هذا شو يسوي؟ شو يسوي هذا؟ هذا شكله يدق معلاية. Ultra Super Giga Fail! Version 2. انت شوف دي جي ليش طالع قزم هني؟ الشقل القلب هاي شو اسمه سيدة خرشوقة؟ لا هاي سيدة ملعقة. سيدة ملعقة. Super Fail! انت شو قاعد تسوي؟ السل هذا قاعد يطبع والقفاز ملاكمة في ايده. السل هذا Super Giga Fail! This is delicious. ليش يقولها باسلوب ما علينا. شو الشيء delicious ولذيذ؟ شكله يذوق الفيديو. Fail! يس حو ترى كاس العالم خلص، خذته فرنسا. ترى على قولتك السؤال هو. Fail! فهمني شو صار. طيروه دعم الجدار ما ادري الارض ما ادري كين قلج. جلتش. ايه حتى في الانيميشن في جلتشات. هذا الانيميشن فيه شيء جديد عليه. Super Fail! يجي رسميا شو صار فيه؟ تحنط وبنوديه المتحف. Fail! You like some cornflakes? I thought you were cool, Shagat. يعني لازم تبون طاري كونفليكس؟ انتوا قاعدين تسوون دعايه حق الكونفليكس بشكل غير مباشر؟ كان مستر بيج اللي فارت فايتنج اللي خاطف يوري يقول لها تبي كورن فليكس. Fail! لا تطيح من هيبتك، كافي من هذا هيبته طايح. اوكي. Ultra Hyper Fail! Bison is Zangief's tovarищ. لحظة شوي وقف. أول شيء زنقيف بيودنا، بس شايلنا في الهواء ولا محطنا على الجهاز؟ اوه لازم.
هذا صدق باكس باني، صدق باكس باني. زنقيف الضخم مو بقادر يتحمل جسم كامل. الترا سوبر جيجا فيل. برافو برافو، فشتنا لما سويت احسن لك. الترا هايبر فيل. You are truly one of us now. فيل. So, mate, how does it feel to be on the receiving end for a change? بايسون شو يسوي في بايسون؟ يا اخي بسنا من المسخره تقول شرطي في فيلم الباري. خلاص ما محط لقطات بايسون خلاص. سوبر جيجا فيل. لحظة هي أول شيء كانت رافس، بعدين نشوفها تضرب بوكس، شو اللي صار؟ جلتش يعني حتى في هذا جلتش يا أخي نبغى شيء محترم، شو هذا أنت يا استرني؟ خلاص ولا يهمك، بنراجع شيء محترم. فيل. على كل حال حاولوا تتفادون مشاهدة هالمسلسل مثل ما تحاولون تتفادون وباء أو الأمراض الخطرة. ستريت فايتر 2 فيلم انمي صدر في سنة 1994 من اخراج جيسابورو سوغي. من اعمال هالمخرج هو الانمي الرياضي الشهير هاجيمي نو ايبو وكابتن تساباسا روتو 2002 او كما يعرف بكابتن ماجد. تتوقعون هالفيلم بيكون ممتاز صح؟ اكيد بدون شك الفيلم ممتاز. اللي تجوا الانيميشن الغربي اللي يتكلم عنه من شوي لازم يحسون بالعار لان هالفيلم نزل قبل مسلسلهم. بالنسبة لقصة المسلسل تبدأ القصة بمواجهة ريو ضد ساغات، وبعد المباراة يحاول أعضاء شادلو أنهم يهزمون أقوى مقاتلي الشوارع بالعالم بهدف السيطرة على العالم، ويبدون بالشخصيات الرئيسية. بصراحة رسم الانمي جدا ممتاز، والحلو انهم يابوا اغلب الشخصيات الرئيسية عكس افلام تكن. هذا افضل فيلم نزل لستريت فايتر. ستريت فايتر 2 فيكتوري. هذا عبارة عن مسلسل انمي ونزل في سنة 1995. الجديد بالذكر المسلسل من نفس مخرج فيلم ستريت فايتر اللي تكلمنا عنه من شوي، فطبعا بديهيا بيكون ممتاز، والحمد لله ان هالمرة ما خيب املنا مثل ما سوى مخرج الفيلم الثالث لفتى الفيوري. بالنسبة للقصة فهي سبين اوف ومختلفة عن القصة الرئيسية بس ممتازة. هي تبدأ عند الشخصية الرئيسية ريو اللي يتلقى رسالة من كن ويطلب منه السفر إلى أمريكا، ومن هناك هم يبدون مغامراتهم بمواجهة أشخاص أقوياء والتعرف على الشخصيات الأخرى. غير هذا بتعرف كيف هم تعلموا الحركات الرئيسية بشكل تدريجي. بالنسبة للرسم والتحريك فهم بدون شك ممتازين، لكنهم غيروا في أشكال الشخصيات. على سبيل المثال ريو وكن ما يلبسون قفازات القتال، ريو ما عنده ربطة الراس ويلبس مصباح في معصمة. حتى الشخصيات الثانية غيروا أشكالهم، بس بصراحة تصميم الشخصيات يظلون جيدين. ومن ضمن التغييرات إن كان هني ينعجب تشان لي عكس القصة الأصلية اللي يتزوج فيها من أليزا. والطريف في الانمي إن في لقطات حد دقيقين ملاحظة إنهم يحطون شخصية أكوما بالهامش. على كل حال ستريت فايتر 2 فيكتوري يظل مسلسل ممتاز ويستحق المتابعة. ستريت فايتر ألفا.
فيلم انمي مقتبس من العاب ستريت فايتر الفا، وبالتحديد من الجزء الاول، ونزل هالفيلم في سنة 2000 ومن اخراج شيجياسو ياموتشي. طبعا سلسلة الالعاب كانوا ناجحين بشكل كبير، وبالتالي ما يمنع انهم يسوون فيلم مقتبس من هالسلسلة واللي احداثه قبل ستريت فايتر 2. بالنسبة للقصة، تبدأ القصة مع مقتل جوكين واللي هو مدرب ريو كين على يد شقيقة واللي هو أكوما. ريو يحاول يقاوم من طاقة شريرة واللي اسمها دارك هادو، أو كما تسمى باليابانية ساتسونو هادو، وفي نفس الوقت هم يحاربون الأعضاء الشادو له. ريو بعدين يلتقي بولد صغير اسمه شن، واللي يدعي انه اخوه الصغير، وبعدين راح يدشون في عراكات كبيرة مع الشخصيات الاخرى. عشان نكون منصفين، رسم الانمي ممتاز وهو يشبه ارت اللعبة بشكل كبير، والتحريك والاكشن فيه ممتاز، لكن القصة مستواها جيد بالكثير. ومن عيوب الفيلم انه جاب شخصيات جديدة وما طلعت حتى بالالعاب، والمحزن ان ظهور اكوما طفيف جدا بالفيلم، وهني هو ظهر كمقاتل لأول مرة عكس ستريت فايتر فيكتوري اللي كان مجرد شخصية على الهامش. عموما الفيلم مش سيء بشكل عام ويستاهل مشاهدة، لكن مش بمستوى ستريت فايتر 2 الفيلم. ستريت فايتر الفا جنريشنز. فيلم ثاني مقتبس من سلسلة الفا وصدر في سنة 2005. هالفيلم احداثه قبل فيلم ستريت فايتر الفا ومن اخراج ييكو كاوانا. هالفيلم مش طويل للاسف ومدته بس 45 دقيقة. بالنسبة للقصة، هي تدور بشكل رئيسي حول شخصية جوكي قبل ما يتحول إلى أكوما. إذا أنت من عشاق شخصية أكوما فهالفيلم موجه لك ولا تفوته. رسم الانمي مختلف عن الفيلم الاول بس يمشي الحال، لكن قصته بصراحة ممتازة. اما عن الاكشن والتحريك فهو جيد. الفيلم بشكل عام يستاهل مشاهدة إذا أنت من المهتمين بشخصية أكوما. ستريت فايتر 4 The Ties That Bend. العالم في ذاك الوقت كان متعطش بشكل كبير بعد إعلان لعبة ستريت فايتر 4، وعشان يزيدون هالحماس سووا فيلم ستريت فايتر 4. هالفيلم من إخراج جيرو كاناي وصدر في سنة 2009. هالفيلم انحط في نسخة المجمعين أو الكوليكترز إديشن الخاص باللعبة على جهازي البلاي ستيشن 3 والإكس بوكس 360. وبذاك الوقت الطريقة الوحيدة عشان تشوف الفيلم انك تشتري النسخة هذه. للعلم النسخة اللي انحطت في البلاي ستيشن 3 هي نسخة البلوراي، عكس الاكس بوكس 360 اللي حطوا فيه الدي في دي. بالنسبة لقصة الفيلم قبل أحداث اللعبة بفترة بسيطة جدا، بمعنى أنه مجرد مقدمة لستريت فايتر 4. ريو وأصدقائه يحاولون يقاومون سيث واللي هو قائد منظمة SEN واللي كانت تابعة لمنظمة الشادو الشبه منهارة. يا ترى هل بينجحون بهالشيء؟ بالنسبة لرسم الانمي فهو جيد جدا، أما التحريك والأكشن فهو جيد. هالفيلم بس موجه لعشاق السلسلة بالمقام الأول وحق المهتمين بالقصة، وما يعتبر لهالدرجة من الأهمية. سوبر ستريت فايتر 4. هالفيلم عبارة عن حلقة خاصة ونزل في سنة 2012 في نسخة المجمعين، واللي هي كانت نسخة ذكرى 25 سنة. هالفيلم من إخراج فيومينوري كيزاكي واللي أخرج أفرو ساموراي. المميز في هالإصدار أنهم حطوا نسخة البلوراي بالجهازين بدال جهاز واحد. لكن السؤال، هل الحلقة تستاهل؟
القصة باختصار تركز بشكل رئيسي على شخصية جوري وقصتها وكيف هي تواجه شخصيات رئيسية. للأسف الحلقة جدا عادية ومش بروعة الفيلم السابق، وتحسه بس موجه لعشاق الشخصية لا أكثر ولا أقل. في الختام هذا بخصوص الانميات اللي مقتبسة من الالعاب، وان شاء الله عجبتكم الفكرة، واذا حابين نسوي غيرها ان شاء الله حطوا لنا تحت في الكومنت. خلينا الحين من الانميات، خلينا نرجع حق الالعاب خلاص. نشوفكم ان شاء الله على خير. انتهى فحلمنا أقوى من الصعاب، سيجعل الأشرار يختفون كالسراب، أمامنا نحن المدافعون. فايتر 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 فايتر. مدافعون عن عالم يلفه الجمال، عن كل خير بيننا، عن ضحكة الأطفال، في وجهنا نحن المدافعون. مدافعون.